سعد الدين العثماني يفكر يرجع لقيادة ال PJD او لا؟ لا. عبد الله بواني لكن بلاصة عبد الاله بن كيران يوصف وهبي بوزير فساد؟ يمكن ما نتغيروش، ما نختلفوش بزاف، ولكن في المصطلح، ولكن فيما ذهب اليه وهبي في كثير من الامور يعني كان مبالغا فيها، وكان زعما يعني في هذا الشيء ديال فيما يتعلق بمدونه الاسره، فيما يتعلق بهذا يعني بعض الامور اللي هي، لان المغاربه، شوف، المغاربة كيبغيو بلادهم، كيبغيو دينهم، كيبغيو يعني وهم محافظون. الطريقة باش خرج وكيدافع على هذاك، على حذف هذا يعني الوثيقة ديال الزواج في الفنادق وهذا دون ان يشعر، هو يشجع الفساد، لانه في نهاية المطاف اللي بغى يمشي هو وشي صديقه ديالو ولا صغار ولا كبار، يعني mineur ماشي mineur، بغى يمشي للفندق غادي. فلذلك يعني من هذا الجانب انا اتفق مع سبيله. طيب، سي عبد الله بوانو، وصلتنا واحد الوشايه بها غنساليو، ما غاديش نقول المصدر ديالها. مضمونها في كثير من المرات في اجتماعات ديال رؤساء الفرق كتناقشوا شي موضوع معين، كتفاهموا، كتفقوا، كتدخلي حتى الجلسة العمومية وكتطلب نقطة نظام باش تتكلم في نفس الموضوع اللي اجتمعتوا عليه واتفقتوا عليه. اولا هذا لم يقع. واش هي كذبه هذه؟ لا، انا شوف، انا عارف المصدر ديالها وانا انفيها. وشوف، لكن شي واحد، شوف، نقول لك منذ 2002 الى الان لم يسجل علي انني خرجت على التزام قطعته مع اي كان، سواء كان شخصا عاديا في الشارع او كان مسؤولا او كان مؤسسه. هذا الذي وقع في مرة واحده، اتفقنا بانه غادي نمشيو للجلسه فيما يتعلق بالماده 152. الناس اللي ما تعرفش ما هو طارئ الى غير ذلك.